السلام عليكم. هنا غادي للقهوة باش نتفرج في الماتش ديال المغرب ضد فرنسا، واملي كله اننا المغرب تربح والمغرب تدوز النهائي. الحمد لله كان اول ما فقت في الصباح كان عندي واحد l'énergie، طاقة كبيرة بزاف، ما عرفت كنت حاس شي احساس في شكل. مشينا للقهوة، جلسنا في القهوة كحلو شي بلا سكر، وبقينا كنتفرجوا وكنستمتعوا في المباراة ريتما انها بدات. المنتخب الوطني تفرجنا بالحماس، تفرجنا بالطاقة، تفرجنا بالحيويه، تفرجنا بكل ما يحمل بالكلمه. بدا الماتش بدا وانطلقت الماتش وشفنا العلم المغربي، كنا فخر وكنا اعتزاز على انه غادي نتاهلوا ان شاء الله. وانا كنت عارف غنتاهلوا مسبقا، واخا كنت عارف ان السياسة غتقدر تدخل. الحمد لله تفرجنا، بدا الماتش الاول، واخا الماتش الاول كان ولا الشوط الاول كان شوية قاصح، ولكن المهم بدينا بعدم ولا باحتساب ركلة جزاء، فرحنا بزاف. الحمد لله المغرب ربح، نسجل هذيك الساعات ب1-0 اللي كان هدف ضد صاحب مرماه. والحمد لله كان اننا كنا غنعيشوا اللحظة على اول اهداف اللي غتنطلق في المباراة. بدينا بالفرحه، بالعزيمه، بالصمود، بالقوه، هزينا هوليا من تماركات. ارتحينا واحد نسبيا، ولكن هذيك الراحة ما كملتش لان غادي يماركوا لينا التعادل. ومع ذلك كان املي كله، كان املي كامل على اننا غادي ندوزو ان شاء الله. الحمد لله واخا كان شوية ضجيج الصوت، ما قدرش نسجل من القهوة، ولكن كنت مرتاح على انه غادي نحققوا واحد المعجزة. حققنا معجزه الا وهي التاهل الى كاس العالم، نهائي كاس العالم اللي غنتلاقاو بكل تاكيد مع ارجنتين. الحمد لله فرحنا بزاف، وهذا كل نهار كنزيد نعتز ببلادي، كل نهار كنزيد نعتز بكوني انا مغربي مغربي مغربي. وتحية الكرغاله.